السلام عليكم متابعينا، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شحال من واحد، شحال من الاصدقاء والمتابعين قال لينا صور الكوري نشوفوه كيفاش داير وكيفاش رجع. وهذا الاخوان كيف ما انتم شوفوا شحال ديال المدة صورنا باش صورنا الكوري، يعني راه غتكون دابا يعني على واحد 7 شهور ولا 8 شهور باش صورنا الكوري. وكما كتشوفوا راه باقي نقي، باقي مزيان، باقي مخير. شنو تزاد هنايا؟ تزاد فقط المسرح، هانتوما كتشوفوا تزاد المسرح للدجاج. حنا صورناه فاش كان، يعني فاش كان الدجاج باقي يلاه جبناهم فلالس اللي صورنا هادشي هذا. كان هنا ما كان لا مسرح لا والو. الحمد لله نتوما كتشوفوا الامور باقا نقية، باقا مزيانه. الكوري نتوما كتشوفوه، يعني فقط هذاك سميتو تزاد واحد البلاصة هنا درنا فيها الدكوره. وانتم كتشوفوا الفرنسي كيفاش رجع هانتوما. يعني هذا هو سميتو. باش ما نخرجش على الموضوع ديالنا نبقاو في الكوري، لان شحال من واحد دابا بغى يعرف كيفاش رجع وشنو المشاكل اللي كاينين في الكوري. الحمد لله ما كاين حتى مشاكل، كوري مزيان دايرين فيه الدجاج يعني عادي. زدنا واحد سميتو هنايا دارت فيهم الازوله، هانتوما كتشوفوا واحد الحوض زدنا هنا في جنب الكوري درنا فيه الازوله، لان فاش صورت لكم ديك المرة صورت لكم من مور الكوري ومن الداخل. دابا ما سدينا هاد البلاصة باش الدجاج ما يبقاش يمشي عند الازوله. هانتوما درنا ليه داك l'espace اللي دار فيه فقط الديكور وتقسم هاد الشيء هذا. درنا البوله ديال سميتو ال LED اقتصادية بالطاقة الشمسية. هانتوما ندخلوا لداخل نشوفوا الباب، هانتوما كتشوفوا عادي بالخشب، ماشي شي حاجة يعني اللي غادي هذا. هانتوما كيما شفتوه في الاول مازال. هانتوما زدنا البياضات على حسب الدجاج فين يبيض. هانتوما زدنا البياضات، زدنا الصنادق، زدنا البناوات. هادو هما الصراحة اللي خدامين. هنا الاخوان كان واحد المشكل في الشتاء ديال راه بارطاجيتو معكم ديال الماء. كان هاد البلاصة هادي la pente كانت الفوق، كان الماء كامل كيتجمع هنايا. ترجع اللور باش تشوف، كان الماء كامل كيتجمع هنايا وكان المشكل ديال الماء. ولكن دابا راه تصلح المشكل، ما بقاش تصلح المشكل. نتوما ها هو تهز شي شوية هذا راه تعلى باش ما يبقاش داك المشكل ديال الماء. نتوما درنا البياضات لهيه. هاد الوكالات صافي حيدناهم، لان المشكل ديال هادو هو ديك العرف ديال الذكورة كيضرب هنايا وما كيخليهمش ياكلوا. هنايا الاخوان درنا كاينين 3 ديال السراجم، ها هما هاد 3 السراجم كما قلنا لكم راهم قبله، وهاد جوج السراجم كاين هذا وهذا والباب راه هما اللي كيشوفوا في الريح. دابا الريح راه كيجي من هنا كيدخل مباشرة للكوري. علاش درنا هكاك؟ باش الكوري يتهوى. هانتوما دابا غادي يكون واحد المشكل اللي غادي يكون بسيط، هو ديال هاد الركايز هادو داروا شي شوية رقاق، بداو كيديروا الكرش في الوسط، ولكن ماشي مشكل، غادي يتعاود يتحط واحد الركيزة هنايا وغادي يتهزوا، يعني مشكل ماشي شي حاجة. ومنها نجاوب على الاخوان اللي كيقول لك اودي هاد الشقوق هادو ديال التراب راه غادي يدخل فيهم البرغوث، راه غيدخل فيهم الباق، غيدخل فيهم الجمل. أنا الحمد لله ما كاين حتى مشكل لحد الساعة، ما كاين حتى مشكل. الا كانت النظافة وكانت المسائل مضبوطة ما عندك مناش تخاف. الجير كما كتشوفوا كلشي كيتجير، فهمتوا؟ تقريبا كل 3 شهور الجير. هنايا الاخوان راه تضرب بالسيمه، هانتوما تضرب بالسيمه باش ما يبقاش الدجاج ياكل هنايا في الجناب ديال باش ما يبقاش ياكل في الجناب ديال الكوري، فهمتوا؟ حيت الا لقى الدجاج، الا لقى التراب بحال هكا راه غادي يبدا ينقب هاد الشيء هذا، بحال هاد التبان هذا اللي خارج وهاد الحص اللي خارج من هنا، راه غادي يبدا ينقبو وغادي يتقبو. راه déjà بارطاجيت معكم الكواره اللي كيتبناو غير بالقصب بوحدو. الكور الا بنيتيه بالقصب بوحدو راه غادي يدوز الماء من التحت، غادي يبدا القصب كيرش. من الاحسن تلبس القصب التراب، راه كيحافظ عليه وما عندك مناش تخاف الاخوان، ما عندك مناش تخاف. بحال دابا هادشي هذا راه ممكن تعاود تضرب هادشي بال ciment، غادي تسدو هاد الشقوق هادو ما كيبقاوش. ولا كنتي كتستعمل الجير راه ما عندك مناش تخاف. الا كنتي كتستعمل الجير ما عندك مناش تخاف، تقول زعما البرغوث ولا شي حاجة، ما عندك مناش تخاف. كنقول لكم غير النظافه، ها نتوما كتشوفوا الكوري ديما النظافة كاينه، ديما النجاره، البزق واخا كيبزقوا هاد الشيء كيتكرط، وديما الكوري نظيف. انا كنقول لكم غير الجير، شتي الجير كيحيد كلشي. ولا كانت امكانية انكم تضربوا ال ciment بحال هكا راه مزيان. نزيدكم واحد المسالة اخرى هنايا بالنسبة لبرا اولا من الجناب ديال الكوري كامل، ضروري دير واحد الدورة بال ciment، واخا تكون فيها غير 30 سنتيم. شوفوا الدورة بحال هكا تدور على الكوري كامل، باش ملي كطيح الشتا ما كتحفرلكش الجناب ديال سميتو ديال الكوري. ها نتوما حتى الارضية خصكم ديروا شي شوية ديال ال ciment، لان ال ciment هي اللي صحيحه، ما يمكنش ديروا كلشي تراب باش تحافظوا على الجنبات ديال الكوري. ها نتوما شوف الجناب ديال الكوري، ها كلشي مزيان الحمد لله. راه فين ما تشوف شي تقبه ولا شي حاجة بدات، من الاحسن يعني دير واحد الكيلو د ال ciment وشي شوية د الرملة وتبدا تنقي. دابا الحمد لله هي 8 شهور دازت، على 8 شهور دازت باش تبنى الكوري ولا 7 شهور بحال هكا، امور الحمد لله مزيانه نقية، الدجاج نشاط، ما كاين حتى مشكل. ها هو الدجاج عاوتاني على برا، يعني الامور الحمد لله كلشي مضبوط. اخوان كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، وتهلاو لي فراسكم، الى اللقاء، مع السلامة.